السلام عليكم، معكم صفاء، أم لثلاث أطفال. جيت نشارك معكم اليوم النتيجة ديالي ديال إنقاص الوزن. نقصت 15 كيلو ونص في مدة ديال 3 شهور ونص، وباقا إن شاء الله ناوية باش نضعف أكثر، نحيد واحد 10 كيلو باش نتهناو ونرجعوا للوزن المثالي. هادشي كامل حقيقة ما كانش بالساهل، يعني من بعد ما جربت بزاف الحلول، صيام متقطع، درت بزاف les produits، حاولت ندير ريجيم هكا، يعني نزير راسي في الماكله، mais vraiment ما قديتش، حيت كانت الشهية مفتوحة ليا بزاف، خصوصا من بعد الرضاعة اللي رضعت جوج رضاعات متتاليه، يعني كنولد كنرضع، عاوتاني كنصدق والده كنرضع، يعني صعيبه. وكنت كنولد بالفتيح، ثلاثة الفتحات، ما كتقدرش تردي ترجع لك الكرش كيف الاول. mais الحمد لله مع ريجيم، مع les produits ديال Herbalife، قديت باش نوصل واحد النتيجة اللي انا راضيه بها بزاف وعجباتني بزاف. هاد التصويره ديالي هذه كي كنت، وها هي دابا الحمد لله كي وليت، يعني النتيجة اللي هي زوينة بزاف. ما نكثرش عليكم، اللي بغى يوصل لهاد النتيجة اللي انا واصله ليها واللي بغى يعرف الطريق اللي شديت، مرحبا بكم، دوزو عندي الخاص في الواتساب. وزيادة على هذا، راه في هاد la période هادي ديال la fin d'année كاينه promotion ديال 15%، ما تضيعوهاش وغاديو باش تعرفوا اكثر عليها. مرحبا بكم.